عايشة بلا salade ما فيهاش vinaigrette، ما فيهاش vinaigrette، la salade ما فيهاش la vinaigrette. خلاص انتم زوج كيما من قبل سديتو خمسة ما على بالكم شحال. Dommage la batterie. هذا الكسرة يخدموها أصحاب العرس، يخدموها sur commande للعراس. الله يبارك، كم تشوفوا يخدموها من الجبن. الله يبارك. الكسرة كي تكون quantité كبيرة كما نقولوا الاعراس ولا المناسبات عندهم prix spécial. في جايين في بودواو، المقر تاعهم في بودواو، و bien sûr la livraison كاينه ان شاء الله. غزلان وراها la soupière اللي قلت لك ال deuxième، وين راهي la soupière؟ Parce que الطابله هذه كبيرة لازم deux soupières، كيما la salade كيما les soupières. Voilà deux salades، deux assiettes نتاع المتوم وزوج les soupières. Voilà.